السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. So اليوم ان شاء الله غادي نبداو هاد ال formation على WordPress. غادي نتعلمو فيها ان شاء الله كيفاش نكريو des sites web WordPress from scratch، يعني à zéro، من الاول. Les sites web اللي غادي نخدمو عليهم ان شاء الله غيكون professional website، business website، e-commerce website و professional blog. هادو ربعة تاع ال website اللي غادي نتعلمو كيفاش نكريوهم ان شاء الله ب WordPress. هنا كيفاش غادي نكريوهم بال WordPress؟ La méthode، كاين 3 méthodes. La méthode اللي غادي نخدمو بها بعدا هي غادي نكريو les sites web نتاعنا غير في ال local، يعني ما غاديش يكونوا live حتى تكريوهم عندك في ال local، تشوفهم واش خدامين مزيان، تاكد منهم. ديك الساعة من بعد تقدر تمشي تشري ال domain name، ال hosting، يعني هاد الشيء كامل. هاد ال domain name وال hosting غادي نخليوه حتى التالي ان شاء الله وعاد غادي ندويو عليه. دابا ان شاء الله غادي نخدمو غير في ال local عندنا، غادي نانستال WordPress عندنا، غادي نانستال ديك ال requirement اللي غادي نحتاجو. كلشي ان شاء الله غادي يكون يعني فابور. داكشي علاش بغيت هاد la méthode هادي، حيت داكشي ملي كتانستالي عندك في ال local كتقدر تخدم ب des features اللي ما تقدرش تخدم بهم الا كنتي غتخدم directement بال domain name، راه déjà غتكون خلصتي. بغيتي تخدم بال WordPress.com بحال ال Blogger اللي déjà خدام Blogger، WordPress.com كنعرفو الا ما كانش عندك des plans premium ما تقدرش توصل بزاف تاع ال features بحال هاد ال site web هذا غير ب WordPress.com. Voilà، domain.wordpress.com. الا ما كانش عندك premium plan راك ما غاديش تقدر دير بزاف نتاع الحوايج، غيكون site web عادي في ال local. Voilà l'exemple، ملي غتخدم site web نتاعك في ال local غادي يكون عندك l'accès بزاف تاع ال features. Voilà، هذا هو ال business website، l'exemple تاع business website. سير هنا، نتسناو شويه. هذا exemple تاع business website اللي غادي نخدمو عليه، يكون بحال هكا. هذا غير في ال local، و themes، ال plugins اللي خدامين بيهم، كلشي غيكون عندنا في ال WordPress اللي غادي نانستاليو عندنا في ال local. Voilà، هذا واحد ال site web business one، تقدر تاجوتي فيه contact، services، about، هكا كيكون business website. هادشي شوية ثقيل هنا في ال Chrome server، c'est OK. Voilà، contact، كتاجوتي داكشي نتاعك نيت. هادشي كله ان شاء الله غادي نتعلمو كيفاش نكريو هادشي هذا كامل. من بعد عندنا واحد ال e-commerce website. E-commerce website شنو كنقصدو هنا به؟ كان عندك شي تجاره، عندك déjà بغيتي تردها، لا، بغيتي تردها virtuelle، توصل بزاف تاع الناس et tout. هذا بحال هذا نتاع واحد ال shop ديال الحوايج، store نتاع الحوايج، درنا ليه واحد ال e-commerce website. يعني هنا كتاجوتي داكشي نتاعك، ال logo، les informations نتاعك، ال social media نتاعك. هنا ال e-commerce website ديال ال home page نتاعو هكا كتكون. في الاول كدير featured products، get our motivated hoodie، المهم شي product يعني كيتباع بزاف ولا حاجه، كتاجوت des promos دايرهم. هادي testimonial، ال reviews نتاع الناس على ال site نتاعك. كيكون عندنا هنا واحد ال shop page، about، contact، هادي عارفينهم، account. كيكون عندنا ال shop page ان فيه كيكون كلشي ال products نتاعنا كاملين كيكونوا هنا. نتاكدوا من هذا، OK. ال products كلهم نتاعنا كيكونوا عندنا هنا. Voilà، بغينا اجوتو شي حاجه، هادشي مازال كله، هادشي كامل تقدر بطبيعة الحال انك تموديفي عليه. هادشي راه غير الشرح exemple. من بعد ان شاء الله من غادي تتعمق في هادشي هذا كله ال créativité نتاعو. Alors لا بغينا اجوتو شي حاجه، add to cart هنا، voilà، كتادا لينا. هذا غير مع كروم، مع ال server شوية في ال local ثقيل، mais من بعد كتخدم على ال SEO، ملي كتردو live راه خاص يكون comme fast. Voilà، او تاجوت من ال cart، كنمشيو نديرو view cart، checkout. هنا كتاجوتي les méthodes نتاع paiement اللي هادشي كله des plugins في ال WordPress. يعني نقدر نقولو كلشي واجد، خاصك تتعلم تخدم داكشي اللي عندك. هذا من جهه. Voilà، هنا كتاجوتي. انت déjà كتكون درتي les méthodes نتاع ال paiement، تقدر دير غير ال credit card، تقدر تاجوتي PayPal، تقدر تاجوتي داكشي اللي باغي انت، على حساب داكشي اللي باغي انت. انا كتاجوتي داكشي نتاعك باش على حساب ال paiement. Donc هادشي اللي عندي فكرة على داكشي اللي غادي نديرو ان شاء الله. اللي باغي من بعد، اللي باغي يتعمق زعما في WordPress، يولي بصح باغي بصح يخدم يديفلوبي des sites web WordPress، راه كيف ما كنعرفوا احسن بلاصة تقدر تتعلم فيها شي حاجة راه هي بلاصتها هي، يعني l'organisation تاعها. بغيتي تتعلم بصح WordPress، غادي تمشي ل wordpress.org. هنا غتمشي les documentations، اهم حاجة هي les documentations او ال forums نتاعهم. غتمشي غتقرا les documentations نتاعهم، تدخل ال forums اللي غيكونوا فيها les développeurs. Aussi كاينه Reddit، plateforme تاعي فيها ال communities. غتدخل غتقلب على ال communities نتاع WordPress، تما غادي تشوف الناس كيتناقشوا على WordPress. عندك شي سؤال غادي تحطو في ال Reddit، كيجاوبك الناس. اي سؤال حطيتي راه ميمكنش غيخلي، غتدخل ال community نتاع مثلا WordPress، حتى شي سؤال على WordPress راه ميمكنش حتى شي واحد ما يجاوبك. كيكونوا des centaines ديال الناس تما، كيكون développeurs ديال نتاع WordPress كيكونوا خدامين عارفين. غتدخل تما غادي تسولهم غادي يجاوبوك. يعني ال informations راه كاينين في اي بلاصه، خاصك تقلب على راسك. Alors هادشي اللي عندنا على كيف ما قلت فكرة داكشي اللي غادي نخدمو، requirements اللي عندنا. Alors ناخدو عليه فكره، الفيديو الجاي غادي نخدمو هادشي. Alors باش غادي نخدمو، خاصنا اول حاجة نانستاليو WordPress. هادشي كله غادي نتعلمو ليه، download WordPress، حيت قلنا هادشي غادي نخدمو عندنا في ال local، يعني هذاك الشيء غتخدمو عندك في ال PC عندك، غادي تخدم عليه تقادو نتا. من بعد عاد تشوف واش تردو live، تشري les domain name، تخسر عليه فلوس. الا شفت داكشي غيخدم ليك ان شاء الله غتكمل فيه، تقدر ديك الساعة تبيعو. غتخدم website وعاد غتمشي تبيعو من بعد الا كان داكشي مكاد. Alors غادي خصنا انستاليو عندنا WordPress اللي غادي نخدمو بها، وغادي نانستاليو واحد ال local server. ال local server هو الا زعما ما كنتيش كتعرف زعما شنو هو ال local server، هادشي كامل ما متعمق. كان عندك ال Windows غتمشي تانستالي ال WAMP، غتكتب في YouTube how to install WAMP ولا comment installer WAMP. كان عندك ال Mac تقدر تانستالي ال MAMP، ام وحده هادي. المهم هو ال MAMP، غتمشي تا هو اليوتيوب how to install MAMP. كاين ال XAMPP كيخدم فيهم بزوج، كيخدم في ال Windows وفي ال Mac. كاين LAMP نتاع Linux. Voilà ال LAMP تاع Linux. ال XAMPP صراحة عمري خدمت فيه في ال Linux، mais في ال Windows وال Mac يخدم. هادشي كله من الناحية نتاع ال serveur. قلت لكم انا شنو غتحتاجو، السميات اللي عندكم. غتمشي تكتب في YouTube comment installer ولا install هذا، راه تبارك الله ما كاينش غير فيديو واحد اللي كيشرحهم داكشي، même pas 5 نتاع الدقائق غتكون انستاليتي عندك في PC. صافي، ملي غادي تانستاليه غادي نبداو الخدمة تاعنا. غادي نشرح WordPress. فين خليناها؟ download WordPress. غتجي لهنا، غتدخل ال WordPress، غتكليك على download، هاي last version هنا. صافي، غتكليك على download، داكشي كيتيليشارج عندك عادي جدا. انا déjà مانستاليه عندي. صافي، كتكليك على save، راه كيبدا كي download هنا. انا ما غاديش نخليها تكمل. المهم صافي، ملي كيتانستالي عندك ديك الساعة غادي نبداو الخدمة ان شاء الله نتاعنا. Alors فيديو جاي ان شاء الله غادي نشرحو كيفاش غادي نديرو ال setup نتاع ال website، كيفاش غادي نانتيغريو ما بين WordPress وال local server اللي انستالي باش غادي نبداو الخدمة نتاعنا. Donc that's all for this video. ان شاء الله نشوفكم الفيديو الجاي. Keep it real.